واش رايكم اليوم نديرو هذا الطاجين زيتون الله الله كيما يحب الخاطر. ايا بسم الله نبداو. شوية نتاع الزيت والسمن، نقليو les cuisses de poulet مع البصل مقطع رقيق، لازم يتقلاو مليح في زوج، ونزيدو الثوم. اما التوابل درت ملح، فلفل كحل، شوية نتاع الكركم، وشوية نتاع جامبو دجاج، تقدروا تستغناو عليه. انا الزيتون غليته وهنا زدت ورقة نتاع الرند ونمرق. وجدت les boulettes نتاع la viande hachée، شوية نتاع البصل والمعدنوس، ملح، فلفل كحل، وشكلت كريات راني نحطهم في la sauce. وهنا زدت les champignons ونخليهم حتى يطيبوا. كي يطيب هذاك ال poulet نحيه، تقدروا ديروه في ال air fryer ولا في le four، تحمروه. وهنا زدت ملعقة نتاع الفارينه في هذيك la sauce باش تعقد لنا، وشوفوا النتيجة. نقدموه مع bien sûr le citron والمعدنوس. وان شاء الله عجبتكم الوصفة، خرج طبق من اروع ما يكون. ان شاء الله تجربوا الوصفة وتكتبوا لي في التعليقات واش رايكم فيه. الى اللقاء.